السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة حنان ديليس مع وصفة جديدة إن شاء الله. غتكون بسطيلة ديال الحوت كتجي رائعة بطريقة سهلة ومبسطة. بقاو معايا نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. غنحتاجو اليوم إن شاء الله في هذه الوصفة الكالامار مغسول ومسقطر من الماء وقطعته قطع صغيرة، قمرون مغسول حتى هو ومسقطر من الماء جيدا ونقيته مزيان. الهبره ديال الحوت ممكن تستعملوا اي حوت بغيتو، يا الفرخ يا الميرلون. انا استعملت واحد الحوت سميتو الفروج حتى هو كيجي زوين في البسطيله، ممكن تجربوه. استعملت جوج خزوات كيعجبوني انا في البسطيله ديال الحوت، كيعطيو واحد المذاق زوين. بغيتو ديروهم ما بغيتوش ديروهم، كل واحد والذوق ديالو، ماشي مشكل. بصله كبيره شلطتها، وقزبر معدنوس مقطع قطع صغيره، مع جوج فصوص ديال الثوم، مع طريف صغير ديال حامضه مصيره، الزبده، و عصير حامضه وحده، معلقه كبيره ديال فلفل حار، ومعلقه ديال الزعتر، الزيتون مقطع، والشامبينيون الفطر حتى هو معلب شتيتو تا هو قطعته قطع صغيره، صوص الصوجا، بودره الثوم، والتوابل. غنحتاج الابزار والتحميره والخرقوم والسكينجبير. وانا ما عنديش دابا، متوفرش عندي دابا توابل السمك، لذلك غادي نستعمل الكمون، شويه ديال الكمون. وبالنسبه باش نشحر هادشي المكونات كامله، غادي نحتاج للزيت نباتيه، ممكن ديروا زيت الزيتون. اول حاجه كنحطوا الشعريه الصينيه، كنخويو عليها ماء غليان مغلي، كنخليوها 10 دقائق، من بعد كنصفيوها وكنقطعوها. في مقلاة كنخويو الزيت نباتيه، كنديروا معلقه ديال الزبده كبيره، كنخلوهم حتى كيذوبوا، وكنديروا عليهم بصله اللي قطعناها قطع صغيره، كنحركوها، كنخليوها كتشحر حتى كتدبل. هاد اللي كنديرو باقي المكونات. دابا كنزيدو التحميره، ابزار، والملح، كنحركوهم حتى كتدبل مزيان، وكنزيدو الحوت. من بعد ما دبلت البصله كنزيدو خزو اللي حكينا، وكما قلت لكم اختياري، انا غير عزيز عليا نديرو في البسطيله، كيجي مذاق زوين، ممكن تستغناو عليه. كنحركوه حتى كيدبل. من بعد ما تشحر لينا البصله وخيزو، كنزيدو دابا الحوت اللي قطعناه مربعات ونقيناه من الشوك، كنكونوا مجهدين بالعافيه باش ما يطلقش الحوت الماء ديالو.
وكنخليوه يطيب من ما بين 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه. كنديروا الثومه محكوكه، وكنزيدوا النص ديال معدنوس، وكنبقاو كنحركو فيه باش ما يطلقش الماء ديالو. نحركو غير شويه باش ما يكحلش الحوت. من بعد ما طاب الحوت ديالنا كنخويو عليه نص الكميه ديال العصير ديال الحامضه، وكنخليه بجانبا، وكندوزو للطريقه الثانيه ديال نطيبو الكالامار والقمر. في مقلاة كنديرو الزيت النباتيه، كنديرو معلقه ديال الزبده، وكنديرو الشامبينيون، كنزيدو الابزار، قليل من الملح، وكنحركوه اللي كنزيدو باقي المكونات والكالامار. دابا كنزيدو ما تبقى من المعدنوس و الحامض مصير قطعناه قطع صغيره. كنزيدو الكالامار. بالنسبه للكالامار كيطيب في 10 دقائق. كنحركوهم مزيان. كنديرو دابا شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الكمون، وشويه ديال السكنجبير، معلقه كبيره ديال فلفل حار ضروري كيزيد واحد النسمه زوينه. كنحركو الكل. كاين اللي كيصوطي الكالامار غير مع ورقه سيدنا موسى، كيسلق الكالامار مع ورقه سيدنا موسى. انا كنفضل ندير به بحال هكا. حاولوا تكون مجهده العافيه باش ما يطلقش الماء ديالو. دابا كنزيدو معلقه ديال صوص الصوجا، ما تكثروش منها حيت كتكون هي مالحه. من بعد كنزيدو القمرون اللي كيطيب 5 دقائق. كنزيدو البودغ ديال الثوم اختياريه حتى هي، وكنحركوها. دابا كنزيد الفيرميسيل اللي قطعتها بالمقص، سقطرتها من الماء وقطعتها بالمقص. كنحركو جيدا حتى كتجانس مع الخليط. كنزيدو الزيتون مقطع، كنزيدو دابا الخليط اللي كنا خليناه يرقد في عصير الحامضه. كنخلطو الكل وكنطفيو النار.
غنحاولو نخلطو غير بشويه يتجانس الخليط، وكنطفيو النار وكنخليوه حتى يبرد. من بعد ما كنطفيو النار كنحكو عليه الزعتر، ممكن ديروا اي نسمه بغيتو، ممكن تستغناو عليها طبعا. كيجي زوين بها. ملي كيبرد الخليط كنزيدو ليه الفرماج الاحمر والموزاريلا. ممكن ديروا غير الفرماج الاحمر بوحدو الا ما كانش متوفر عندكم موزاريلا، ماشي مشكل. المهم يكون الفرماج كيعطي واحد المذاق اللي زوين في البسطيله د الحوت. كندير واحد الكميه اللي لا باس بها. من بعد كنزيدو الموزاريلا، كتعطيه هذيك التعليكه في الحشو ديال البسطيله، كتجي زوينه. كنخلطوه صافي. ملي كنخلطوه كنبداو كنعمرو البسطيله. غنحتاجو نص كيلو ديال الورقه باش نعمرو هاد البسطيله. و الورقه كنصايبها في الدار. دابا ندير لكم فيديو ان شاء الله عليها، نوريكم الطريقه ديالها كيف باش كتنجح معايا. كنجيبو طاوه كندهنوها بالزبده. الا عندكم ورق الطبخ ممكن تفرشوه هو وديروا فوقو البسطيله. انا ما متوفرش عندي دابا كنبدا كنفرش الورقه و ميم طون كندهن بالزبده. الزبده كنحاول نذوبها ونحيد منها الماء ديالها والحليب ديالها، كنخليها حتى كتولي اللون ديالها قوي. كنزيدو الثانيه وحنا غاديين وكندهنو بالزبده حتى كنكملو الدوره. دابا كنزيدو ورقه الوسط، كندهنوها هي كذلك. كندهنوها من بعد كنديرو الحشو. دابا كنخويو الحشو على هذا الشكل. صافي كنقادوها وكنزيدو ورقه اخرى كندهنوها حتى هي كذلك بالزبده صافي. وكنزيدو كندهنوها مزيان. صافي وكنسدو
البسطيله ديالنا. صافي دابا كنسدوها بورقه اخرى. وكندهنوها بالزبده، كندخلوها الطيب. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. قدموها بالطريقه اللي كتعجبكم، كتجي الورقه مقرمشه والحشوه لذيذه بزاف بزاف. كنتمنى تعجبكم وتجربوها، وما تنساوش تبارطاجيو الوصفه مع اصدقائكم، تشجعوني باللايكات وتعليقاتكم، وتشتركوا في القناه باش يوصلكم دائما الجديد ديالي. والى لقاء اخر ان شاء الله، مع السلامه.